السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guess who's is بابا بابا guess is guess is who guess who's guess who guess who's is. طلعوا شكون رجع. Yes، فؤاد I'm here. قررت اليوم من اليوم باش نرجع نهبط في فيديوهات ونخدم على روحي وما عادش باش نغيب عليكم جملة. حسيرو اليوم حبيت بالرسمي نخرج نحكي في موضوع الكوبلوات التوانسة. مش باش نحكي على الكوبلوات من الفئة الكبيرة، non non، باش نحكي على الكوبلوات اللي من ال 14 ل 18 سنة. هذوكم هبلوني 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 لموت. عبيد ما ترقدش، عبيد ما تقيلش، عبيد ما تصبحش، عبيد عشية قايلة صباح وليل مغرب، عشية هذا العصر ماكلة ضحية شجرة كرهبة تحتها من فوقها، ديما مرندفين ديما مرندفين. هبلوني هذوك هبلوني. تخش 7 بتاع الصباح تلقاهم في القايلة، تلقاهم في المخ 2 hours later فوق السطح، تلقاهم في الدب، وتلقاهم كرد، تلقاهم ديما تلقاهم. انسان عمره 15 سنة شاد طفل عمرها 14 سنة تحت حيط وقاعدين فاش يحكوا؟ كيفاش يحكوا؟ شو الحاجة اللي قاعدين نتحدثوا فيها؟ حبي غلفتي كراستك، شريت ستيلو بيك ازرق وخذيت لك ليك انتي واحد اكحل. فاش يحكوا؟ شو يفهم الحب؟ انا وقت اللي عمري 14 سنة امي تقول لي برا جيب الخبز من الكوشة، والكوشة بجنب دارنا. كل فرحة اللي نفرحها راني نفرح فرحة غير طبيعية، اني انا خرجت نشري من الدار للكوشة وشد الصف. راجل انا واقف في الكوشة شد الصف على الخبز، انا راجل. فاش يحكوا؟ منيتي نقعد بحذاهم، منيتي تولي عندي طاقة قدرة الاختفاء، نختفي ونقف بجنبهم ونسمعهم فاش يحكوا. مرة والله مرة ذي راكش في البيت على روحي وتحت شباك انا نسمع فيه بعد نسمع ونتلف، راني نسمع ونتلف. خد بالك شي مراة وراجل متعديين، مراة ومرت مراة ومرت مراة ومرت. 9 متاع الليل نطلش نلقى طفلة قدك قدك، حتى مضمون مازال ما عندهاش، ما حتى ال mineure مازالت ما وصلتلاش، مازالت ما وليتش mineure. الطفل تولي mineure 16 وطفل هي قدك هو قدك، ماهوش بعيد عليها. متاع هذه في الشتاء متاع ماما اني ماشية نقرا études وتقلبت من l'étude من غاديك. نسمع فيهم مش قلت لك ما عادش تحكي معاه؟ قلت له هي والله ما حكيت معاه، هو عمال لي répondre على story، على story. 14 سنة story. احنا عندنا الجيل متاعي انا مثلا، ما نحكوش على الجيل ياك، بالجيل متاعي انا توا اي واحد توا عمره 21 سنة كيفي انا، هل كي كنت عمرك 14 سنة انت تعرف story؟ You know انت تهبط في story؟ نكرههم نتقشقش منهم، هذوكم صغار صغار، بروا وقروا بروا عملوا حاجة. كوبلوات التوانسة زايدين، ما نسموهمش كوبلوات صغار. ذوكم انا نراهم حاجة زايدة في الدنيا، لازم نحرقوهم، لازم نقتلوهم، فهمت ولا؟ خويا حتى كي تحفيك ربي عمرك 15 سنة وصاحب طفله، هاكا في ال collège قابلها، هاكا في المكتب قابلها، حدكم حد ال classe، خرج ترندف بها تحت حيط، توكا تو صغار ما يجيش. ما نحكوش عندك 20 19 سنة و20 سنة وتلقاهم عندك طفلك عمرها 14 ويدور هو وياها في الشارع. يا ودي برجولية للسنة ذاك، برجولية السنة ذاك غير عادي، ماهوش عادي. يبدا عنده ثقة في روحه انه قاعد يحاوس مع بيلي ايليش، عنده ثقة انه قاعد يحوس مع انجولينا جولي هو، فهمت؟ ويحبها. علاش يحبها؟ هو علاش يحبها الطفلة ذي؟ حبي برجولية والله مستحق 10,000. هاي عايش حبي، عايشك. حبي وينك؟ والله خرج مع الولاد ما عنديش فلوس. اسمع، تنجمش تدبلي من عند امك 20,000؟ علاش يحب؟ والطفلة ذيك هي اللي مسكينة، راهي هي تحبه، اما هو هاي bye، هاي في الامان، هاي تتقابلوا في الفيديو الجاي. هاي كان ما قتلتش زوز زكاية من النوع ذي وشديت عليهم الحبس، تقابلوا في الفيديو الجاي.